الله وبركاته. ال victime ديالنا تاع نهار اليوم راح يكون عريس، راح نديروها له، ما راح نتلقو حتى واحد، نهبلوه نوسوسوه ونسكنوا له في راسو حتى يطيح في الفخ. Oui لازم التحفيفه تاع اليوم هي صح، كل شيء مبروك ان شاء الله، يعقوب عليكم ان شاء الله، ان شاء الله على ربي. جوز تفضل. ان شاء الله معايا بالبركة. بصح وشنو هذا يا ابن عمي؟ بزاف راكم كتر. ما راسها جاية، غير اغسل شعرك وروح يا حبيبي. شنو جوزها اليوم هذا؟ دوش لي الجلادة حب يتنحى ما حبش يتنحى. هكذاكم مازال ما راح. واه شعره معمر بالجال، واش رايكم نحولو ب tondeuse؟ Eh oui راح نديروها له نهار اليوم ونهار عرسو. واش رايكم؟ عريس بولا zéro. Tondeuse. قلت له هذاك الجال اللي بقى ما حبش يتنحى. كيفاش كنت tondeuse شعر مشمر؟ ليش هذاك الجال ما حبش يتنحى؟ انا حيت قلت لك tondeuse انا. هو اللي قال لي ما حبش يتنحى، جا حبيت نحيه. ماشي هكذا صاحبي، هذا راه عريس. قلت لك في ال tondeuse. هذا راه عريس حبيبي، ماشي راه n'importe lequel. لا لا قلت كيش لك في ال tondeuse، tondeuse قلت لك فتها. واش قلت لك دير؟ واش قلت لك دير؟ قلت لك بدل لا. رحت نحي له الجال، درت له حفاري. الله غالب نموت على المشاكل ونقلق الغاشي. يا اخو ماشي بزاف، اسمح لي يا. العريس شد روحو وصبر، بصح غير قلنا له بولا zéro قلبها. فهمناك يا صاحبنا العريس، صح عريس بال costume وبولا zéro واحد ما يقبلها. ما حدش جا، ما حدش جا. صافي دير لي problème هكذا يا اخو. صح عطي ال tondeuse. زدنا خلي جا ال tondeuse من فوق، نحي ال tondeuse من فوق. عريس. لا لا كي راك تقولي بياتك مثلا نحيدك ولا هكذا تقطع لي في خبزتي يا اخو. ريح ريح ريح، فوق تريقه ان شاء الله تريقه. خبزتك ماشي هذه خبزتك، ما تعرفش تخدم حاجة، ما تعرفش تخدمها ماشي خبزتك. ما قلتلكش بالسوق. جبني انا normal دير لي تيتري ولا ما. سيت نصبرو، قلت له بلي راني stagiaire ما فيها والو، وهنا زاد شعل خونا. و comme هو عريس ما حبش يخسر la journée ديالو وما حبش يضربني. ماكش حابين نتعلم يا اخو. انا شوف شوف يا كبش، انا يا كبش انا. صار عليك يا اخو، كاش واحد زاد معلم. تتعلم فيا؟ عندي انت ما كانش تعلم فيا، ما كانش تعلم فيا. خلاص ما كاين حتى مشكل، دوك ريقليها. كي شتو تقلق مليح وما قدرش يصبر، زاد قلقتو مليح ريقليها يا وقلت له دوك انا اللي نسقمها لك. وهنايا ناض وحب يضربني directement. لا لا دوك نسقمها له انا يا اخي، انا اللي درتها. انا دوك انا نسقمها يا اخو، دوك انا نسقمها. لا يا غير ما كلاتوش شعري باش نوقفك من الاخر، غير ما كلاتوش. انا نسقمها يا اخو. يا توشي نبتك منك، تزيد تروح ديك l'ambulance، درك جيت نبتك منك، قلت لك نوقفك على راسك. C'est bon. استغفر الله. قسما بالله العظيم، قسما بالله العظيم، قسما بالله العظيم، وتزيد تمس واحد حق ربي ما تزيد تضرب ضربه. انا هاك شوف يا اخو، على جالك راح يحاوزني. انا هدرت معاك على جال حاجة صغير شعر يعاود ينوض يا اخو. دوك انت غدوه ان شاء الله ينوض شعره normal، انا نتحاوز من الخدمة. خدمني عندك، خدمني عندك. حب حفافه. انا على بها حاب نتعلم. اسمع جاني نحب tondeuse. جاني نحب tondeuse. او معمر جال يا اخو. نحب tondeuse. والله غير ما كانت وحيد. خذ رايي، اذا حبيت تاخذ رايي ما تسويش. كي نقبل نكسرك انا بالاخر. فهاد الهضرة علاش يا خو؟ صح كيف واحد تحية له يرحم بالك. كيف هذا الهضرة هذا؟ فاهمنيش واحد تحية. انا نهضر معاك gentiment بالقدر. نهضر، هاي نخرج برا نهضر. ما صاحبي تهضر معايا، هاي نخرج برا نهضر معايا. تاخذ رايك، تاخذ رايك، تحيا لازم كاع. تحيا بال zéro. اول خطره راني نهضر intelligent في حياتي ولا هضرت مع انسان هكذايا، سما راك champion. جزو كاع ضرب على كل zéro. واش حبيت انت؟ ما واش حبيت؟ ما هنانيش قلبي يا خو، نعاود نسقمها. ما هناش قلبك. نعاود نسقمها لك. ما هناش قلبك. ولا يتنحى كاع بال zéro. هذا يا ما والله وتروح هكذا. كاع بال zéro. سرسك حاجة انت من في راسك. الحمد لله يا يعطيك الصحة يا خونا العريس، قدرت تشد روحك le maximum، mais quand même قدر زيكو يطيحك في الفخة ومعانا واحد ما يزيد. كاميرا cachée تاع النهار. وصلنا هنا، شوف هنا. والله ما كان حاجة. شوف هنا، عينك عينك، قول حاجة اخرى. هذه surprise من الكبار، هذه surprise من الكبار باش كي تزوج. شوف هنا، شوف. الله يخليك بالك ما حبش وجعوا لي قلبي. بس على جيت انا من قبل واحد فاميلتي لهنايا حفظ له هايل، قلت له اليوم في جرتيه قلت له والله العظيم انا جابها سيدي وزاد قال لي نبقى نعاود لك، انا حسبت يصير مريض انا جابوني.